Antidote administered. التاريخ حافل بقصص المدن السحرية الضائعة، قصص مثل مدينة زي المفقودة والتي أوذت بحياة المستكشف الأسطوري بيرسي فوسيت وابنه، أو مدينة هي برازيل المفقودة وهي جزيرة الشبح المتقدمة تكنولوجيا والتي عرفها البحارة الأوائل أنها تظهر أحيانا في المحيط الأطلسي. تبرز الأبراج البلورية لمدينتها الرئيسية في الأفق. دعونا لا ننسى أطلانتس وليموريا وحتى هيبربوريا. فقدت جميع الجزر الأسطورية بالوقت أو لكارثة طبيعية، حتى شمبالا وأغارثا اللذان فقدا في ثلوج جبال الهيمالايا. لا تزال هناك مدن أخرى أقل شهرة لكنها رائعة بنفس القدر، والتي يبدو أنها تصمد أمام اختبار الزمن. القواسم المشتركة يبدو أنهم جميعا يمتلكون نوعا من التكنولوجيا العالية المذهلة، ويبدو أيضا أنهم أشباح. إنها واحدة من تلك المدن الأسطورية التي سنستكشفها الآن. مدينة مدهشة حقا، وأرض عجائب تكنولوجية، ومدينة بدون اسم يبدو أنها ظلت مخفية لما يقرب من قرن من الزمان. لأكثر من 30 عاما كانت هناك شائعة مستمرة، شائعة لم يتم الإبلاغ عنها على نطاق واسع، ولكنها رائعة رغم ذلك. هذه المدينة المجهولة المدفونة في أعماق جبال الأنديز، ولم يؤسسها سوى غولييلمو ماركوني وربيبه، مدعوم بتقنية تيسلا ومخفي عن العالم. نوقشت القصة كما هي الآن في الأصل في كتاب بعنوان ألغاز جبال الأنديز لروبرت شارو، ونشرت في عام 1974، وترجمت لاحقا من الفرنسية ونشرتها كتب آفون عام 1977. شارو مغامر من الطراز العالمي ذهب إلى أمريكا الجنوبية بحثا عن مجلد مخفي يسمى ICA كودكس، والذي يزعم أنه يتكلم عن حضارة بشرية مفقودة عمرها ملايين السنين، فضلا عن الأنفاق والمدن المفقودة تحت الأرض. التقط ريناتو فاسكو القصة بعد ذلك ونشرها في كتابه الأجسام الطائرة المجهولة التي صنعها الإنسان، ومن هناك بدأت القصة تنبض بالحياة. بدأ ماركوني ابن عائلة إيطالية ثرية العمل على تكنولوجيا الراديو مع شركة تيسلا، وكان رائدا في الاتصالات اللاسلكية. في عام 1896 قام ببث 9 أميال عبر قناة بريستول، وبحلول عام 1899 كان يرسل البث عبر القناة الإنجليزية على بعد حوالي 30 ميلا من جهاز الإرسال الخاص به. في عام 1901 بعد تحسين معدات الإرسال الخاصة به قام ببث إرسال من كورنوال إنجلترا إلى سانت جون في نيوفاوندلاند كندا. في عام 1909 منح ماركوني إلى جانب كارل براون جائزة نوبل في الفيزياء. قيل إن موسوليني كان سعيدا جدا بالنتيجة وبدأ في التحرك نحو فكرة تسليحها. هذا أثار استياء البابا بيوس 11 الذي قيل إنه اهتم بالجهاز وكان قادرا على منع إجراء المزيد من الأبحاث.
وفقا لبيبليوتس بليادس، هذه الصور الأربعة مأخوذة من ملفات الكتاب الأزرق للقوات الجوية الأمريكية، وتظهر الصحن الطائر الفرنسي الذي يزعم أنها أحد المركبات التي استخدمها ماركوني وتم بناؤها في المدينة السرية في أمريكا الجنوبية. من المعروف أن الصور قد التقطت في عام 1953. خوفا من تداعيات الفاتيكان، قام ماركوني بعد ذلك بتزييف وفاته، ثم أبحر يخته إلى أمريكا الجنوبية في وقت ما في عام 1937. ويعتقد أن ماركوني أخذ بعضا من ألمع العقول في الأبحاث الإيطالية عندما غادر، بما في ذلك فولكانلي ولانديني. كان العدد الإجمالي حوالي 98 عالما اختفوا مع ماركوني. قيل إن وجهتهم النهائية كانت في الأدغال الجنوبية لفنزويلا، حيث أقاموا مدينة فاضلة تكنولوجية كاملة بمحركات الطاقة الحرة وتكنولوجيات تيسلا، وحتى نوع جديد من الطائرات التي استخدمت شكلا من أشكال مقاومة الجاذبية. في تلك المدينة السرية يقال إن العلماء أتقنوا العديد من تقنيات الطاقة الحرة وتقنيات تيسلا التي نقرأ عنها اليوم. ويقال أيضا إنهم كرسوا أنفسهم للتطبيق السلمي لهذه التقنيات، وظلوا معزولين عن بقية المجتمع حتى يومنا هذا. العمل في الظل لتوفير تقنية صديقة للبيئة جديدة ومحدثة. ظهرت القصة لأول مرة في كتاب ألغاز جبال الأنديز لروبرت شارو. ناقش في الكتاب بعد سماعه قصة كويداد. ادعى أفندارو أن معظم المعلومات التفصيلية للمدينة السرية جاءت من رجل يدعى نايسو جينوفيز، الذي اتصل به بخصوص بحثه في المدينة. كان جينوفيز تلميذا لماركوني وأمضى وقتا معه في المدينة. في الوقت الذي اتصل به أفندارو كان جينوفيز يعمل مدرسا للفيزياء في مدرسة في باجا كاليفورنيا. ادعى جينوفيز أنه قضى عدة سنوات في العمل في المدينة ونشر تقريرا عن رحلة مزعومة إلى كوكب المريخ باستخدام صحن طائر يعمل بنظام تسلا وماركوني. في الخمسينيات من القرن الماضي كتب عن الرحلة في كتاب نادر جدا وغريب بصراحة بعنوان رحلتي إلى المريخ. الكتاب الذي على الرغم من أنه لم ينشر باللغة الإنجليزية أبدا، ظهر بالعديد من اللغات الأخرى. عند مناقشة المدينة مع أفندارو ادعى جينوفيز أنه تم بناؤها بثروة ماركوني. قام ماركوني قبل وفاته بتحويل مبالغ كبيرة من ثروته إلى حسابات سرية تمكن من الوصول إليها للحصول على المواد التي يحتاجها. ادعى جينوفيز أيضا أن بحلول عام 1946 كان العلماء قد بنوا مجمع طاقة كونية ضخما بناء على تحسين ماركوني لتصميمات تسلا الأصلية، كما دخل في بعض التفاصيل حول مرافق البحث الضخمة والمذهلة التي شيدوها قائلا إنه ربما كان أعظم مختبر تم بناؤه على هذا الكوكب. بحلول عام 1952 ادعى جينوفيز أنه صنعت نوعا جديدا من الطائرات بإمداد غير محدود تقريبا من الطاقة، واستخدمها العلماء لاستكشاف العالم بأكمله تقريبا بما في ذلك المحيطات. قيل أن المركبة قادرة على التسارع إلى 500,000 ميل في الساعة، وتم بناؤها من سبيكة جديدة يمكنها تحمل ضغوط هائلة في أعماق المحيط، وكذلك السفر عبر الغلاف الجوي بمعدلات سرعة عالية للغاية.
المشكلة الوحيدة التي قال أن الجهاز بها كانت التسارع. كان شيئا ما زال العلماء يعملون عليه. كان المعنى ضمنيا أن الجهاز قادر أيضا على السفر بين النجوم، وقد تم استخدامه أيضا لزيارة الكواكب المختلفة في النظام الشمسي. نعلم من جينوفيز أنه ادعى أنه تم القيام برحلات منتظمة إلى القمر والمريخ. المعنى الضمني هو أنه من المحتمل إنشاء موقع استيطاني في أحد هذين الموقعين أو كليهما. ثم ضغط أفيندارو على جينوفيز لتحديد موقع المدينة السرية. رد جينوفيز بالقول إنها كانت تقع في قاع فوهة البركان، وكان معظمها تحت الأرض، وكان على ارتفاع 13,000 قدم تقريبا فوق مستوى سطح البحر. يعتقد أن المدينة تقع في بركان خامد في شرق جبال الأنديز كورديليرا، في مكان ما في جبال بوليفيا أو فنزويلا. يبدو أن هذا هو المكان الذي انتهت فيه القصة، ولم يتم إجراء مزيد من التحقيق. افترض بعض الباحثين أن تيسلا بعد أن اتصل ماركوني به زيف وفاته وسافر أيضا إلى المدينة السحرية. ولكن هل المدينة الخفية ذات التقنية العالية ممكنة حقا؟ بالنظر إلى المنطقة التي يفترض أنها مخبأة فيها، والحجم الهائل واتساع الأرض غير المستكشفة في تلك المنطقة، فمن المعقول تماما أن توجد مثل هذه المدينة بالفعل، خاصة إذا كان هؤلاء العلماء هناك قد أتقنوا الطاقة الحرة والجاذبية المضادة. مع هاتين القفزتين التكنولوجيتين لا يوجد حد لما كان بإمكانهما تحقيقه. بالإيطالية كويدات سبتيرانيا دي لوس أنديز، أو مدينة تحت الأرض في جبال الأنديز، حقيقي. ربما لن نعرف أبدا على وجه اليقين، لكنها تظل واحدة من أكثر مدن الأساطير الخفية غموضا. إذا كان الأمر حقيقيا، فمن المؤكد أنه كانت هناك قوة عقلية مطلوبة لتحقيق مثل هذه التطورات التكنولوجية المذهلة. ولكن في الوقت الحالي يجب أن تظل مدينة ضائعة،